السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في درس جديد من سلسلة بيتر بايت المتشابهات في الإنجليش. إن شاء الله النهاردة درسنا عن 3 كلمات لهم نفس المعنى في اللغة العربية بمعنى كلمة يصلح. طبعا ال3 كلمات هما fix, mend and repair. تاني fix, mend and repair. إن شاء الله النهاردة هنعرف الفرق ما بين ال3 كلمات بالتفصيل. إن شاء الله النهاردة هنعرف الفرق ما بين ال3 كلمات بالتفصيل. نبدأ الأول بكلمة fix. fix بمعنى يصلح، علشان تبقى عارف ال3 كلمات دول لهم معاني تانية غير معنى كلمة يصلح، بس احنا بنتكلم النهاردة على المعنى ده، بنركز على المعنى ده. طبعا كلمة fix إن أنت بتصلح حاجة in general، بتكلم عن البروبلم، عن المشكلة بشكل عام. in general بتكلم عن المشكلة بشكل عام، دي كلمة fix. Do you know anyone who can fix my phone? Do you know anyone who can fix my phone? هل تعرف أي شخص ممكن أن يصلح التليفون بتاعي؟ تعرف أي شخص يصلح بشكل عام. أنا هنا ما اتكلمش عن مشكلة في الموبايل بتاعي أو الفون بتاعي بشكل معين، ما اتكلمش عن المشكلة بالظبط بالتحديد الفون بتاعي، أنا بتكلم بشكل عام. تعرف حد يصلح الفون بتاعي؟ يبقى هنا بتكلم بشكل عام. خد بالك كمان ان كلمة فيكس تستخدم للحديث عن العلاقات، يعني في علاقة فيها مشكلة، فيها مشكلة في العلاقات، بستخدم كلمة فيكس للحديث عن ايه؟ للحديث عن اصلاح العلاقات. في مشكلة بينه وبين شخص، عايز اصلح المشكلة دي، بستخدم كلمة فيكس. She said she's angry with me. I need to fix this. هي قالت انها غضبانة مني، زعلانة مني، أنا عايز أصلح المشكلة دي. كلمة فيكس بتستخدم لإصلاح العلاقات، دي كده كلمة فيكس. نيجي لتاني كلمة معانا وهي كلمة ريبير. ريبير بمعنى يصلح. وعندنا آلة ماشين أو عندنا تكنولوجيكال ديفايس، جهاز، حاجة لها علاقة بالتكنولوجيا، بنعمل إيه؟ طبعا أكيد في جزء في الآلة دي في الجهاز ده عطلان، في جزء في الجهاز ده عطلان. هنا علشان عايزين نصلح الجزء ده بنستخدم كلمة repair. إصلاح جزء معين، إصلاح جزء معين. زي ما قلت في الأول، لو هتكلم عن الجهاز بشكل عام، هتكلم عن الآلة بشكل عام، هستخدم fix. ولكن لو بتكلم عن إصلاح جزء معين في الجهاز ده أو في الآلة دي، بنستخدم كلمة repair. If you want to fix your bike, you will have to repair the wheel. شوف المثال ده، جبنا فيه كلمتين، كلمة fix وكلمة repair. ولكن لما قلنا if you want to fix your bike، لو عايز تصلح العجلة بتاعتك بشكل عام، خلاص you will have to repair the wheel. صلح الايه؟ العجلة. يبقى العجلة بشكل عام استخدمت fix، ولكن لما استخدمت كلمة repair استخدمتها مع كلمة wheel، العجلة نفسها. فهنا جزء معين بستخدم كلمة repair. ممكن كمان كلمة repair تيجي مع الكلوز، مع الملابس. نيجي لثالث كلمة معانا النهاردة وهي كلمة mend. كلمة mend بتستخدم مع الكلوز، مع الشوز، مع الروف، خلاص، ملابس، أحذية، سقف، كلمة mend. وخد بالك إن كلمة mend هي أقل استخدام في ال3 كلمات دول، يعني استخدام كلمة fix وكلمة repair بيستخدموا أكتر من كلمة mend. mend بتستخدم مع الحاجات البسيطة، الحاجات ما هيش محتاجة شخص متخصص إن علشان يصلح لك الحاجة دي، لا، الحاجات سهلة التصليح، زي الملابس، عنده قطع بسيط في أي جزء من الملابس بتاعته، خلاص، حاجة سريعة، حاجة ما هيش محتاجة تعب كتير، حاجة ممكن تتصلح بسهولة، بنستخدم كلمة mend. She asked him to mend her doll for her. طلبت منه يصلح لها الدمية بتاعتها. I was always good at mending clothes. كنت دايما شاطر في إصلاح الملابس. When I was a kid. عندما كنت طفل. دي كلمة mend. بقى mend مع أي حاجة سهلة التصليح، حاجة بسهولة تقدر تصلحها. خد بالك كمان من حاجة مهمة جدا جدا، إن كلمة mend بتيجي كمان مع إصلاح العلاقات السياسية الرسمية. يعني لو في حاجة سياسية بشكل رسمي،
بتستخدم كلمة mend. دي بتيجي في phrase معين وهو mend relations with. mend relations with. mend relations with. إصلاح العلاقات مع. طبعا ده phrase، دي عبارة بتستخدم بالشكل ده. ناخد كده example نجمع فيه الفرق ما بين الثلاث كلمات، كلمة fix، كلمة repair، وكلمة mend. بص كده للآلة دي ماشين آلة قدامك، خلاص؟ لو بقول لك عايزين نصلح الآلة دي بشكل عام بنستخدم كلمة fix. في عطل في الآلة، الآلة عطلانة، بقول لك بتكلم عنها بشكل عام بنستخدم كلمة fix. طب لو هقول لك في جزء عطلان في الآلة دي، جزء معين عطلان في الآلة دي، هنستخدم كلمة repair. لو كلمتك عن الجزء العطلان، الجزء المحدد ده، بنستخدم كلمة repair. طب لو في جزء في الآلة دي، الآلة دي فيها جزء ممكن يتصلح بسهولة، ما هواش محتاج شخص متخصص، هنستخدم كلمة mend. كلمة mend. يبقى كده النهاردة اتعرفنا على الفرق ما بين 3 كلمات مهمين، كلمة fix، كلمة repair، وكلمة mend. يا رب تكون الحلقة عجبتنا، وإن شاء الله استنونا في حلقات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.